Fiona, there is something that I want to show you for quite some time. Pull away that shit behind you. Beautiful, isn't it? That, my dear, is what you'll become in the future. ريح يوسف. هل يوسف هنا؟ يوسف من أرسلني. أخبريني ما عندك فأنقله إلى يوسف. أشم فيك ريح يوسف. من أنت؟ ما قرابتك منه؟ أدعى أسينات زوجة عزيز مصر. بليز المزيد من الأصوات. أنفيتاليس أرجوك لا تتركني وحيدة. أنفيتاليس. ريمي. دخلت معها الضحكة. سلام، راني اليوم عن جو بليس باش نحكي لكم على تجربتي في مجال الصوت فويس اوفر اند دابينغ. 24 سنه من ولايه معسكر، بالتحديد مدينه سيغ. جبت الباك تاعي افيك مونسيون، قريت باراميديكال، خدمت مخبريه طبيه، ولحد الان قاعده نخدم في مستشفى عمومي. وبعدها حسيت انه ماشي هذا التخصص تاعي، حسيت بزاف بضغوط يعني نفسيه. العمل هذاك حسيت باغيه ندير حاجه واحده اخرى، ما عرفتش واش هي الحاجه اللي راني باغيه نديرها باش نلقى روحي. دونك قعدت نعاود فيه، عاودتها بليزيور فوا، ديت 4 باك. فكرت التخصص تاعي في الطفوله اللي هو لا بسيكولوجي، نبغيها بزاف. رحت قريتها وسنا كملت ليسانس بسيكولوجي كلينيك. قعدت نقرا تاني من عندي انا، ندير دي فورماسيون وحدي. قعدت نساعد في الناس، كي قعدت نتواصل معهم عن طريق الصوت وما الى ذلك. قربت هذيك العلاقه بيني وبين هذوك المتابعين. اكتشفوا انه عندي صوت يعني اللي نقدر نستعمله في لافوا اوف وحتى الدبلجه. كل واحد وبدا يعطيني رايه، واحد يقول لي صوتك اذاعي، واحد يقول لي خطيك من الدبلجه، واحد يقول لي صوتك كرتوني ما راحش تاع اعلانات. بورتون انا من بعد خدمت كثر في الاعلانات مقارنه بالالوان الاخرى تاع التعليق الصوتي. حسيت انه كنت ندي مفاهيم مغلوطه، ما كانش كيما تجرب وحدك. ويعني خاصه مجال الصوت راه رحله، يعني انا نشوف روحي باللي مازالني في هذيك الرحله، مازال نكتشف صوتي اكثر. ما كانش واحد يقول لك صوتك كذا ولا صوتك كذا. الصوت تقدر به توظف به اي شيء راك حابه. فتحت صفحات خاصه بمجال الصوت وبديت يعني طريقي فيه، وما كنتش عارفه انه هذا المجال نقدر نخدم به. وليت نبيع صوتي عبر مواقع يعني عربيه ومواقع اجنبيه. ومن هذاك النهار لقيت فيه روحي بزاف، وحسيته انه شغفي الحقيقي. نقدر نلعب بنبراتي الصوتيه سواء في الدراما، نقدر ندير اكثر من دور. عم تدوري على حدا؟ لا تكوني عم تدوري على فيروزه خانو. شو عم تساوي هون؟ أنا ما قلت لك ما بدي أشوف وشك مرة ثانية؟ يلا روحي طلعي لغرفتك. ماما من بدري بقول لك بكرة يوم مهم قوي، مش فارق معاكي، فهقول لك بكرة عيد ميلادي. ها ترى لا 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 مش صح، أنا فاكرة كويس، ده كان السنة اللي فاتت. ما هو ده الغريب في أعياد الميلاد، ها بتيجي كل سنة. أنا ما درت ولا دورة مدفوعة، كوني كنت شخص يعني يدرس ويعمل ما كانش الوقت وين ديبلاسي باش ديري دورة مدفوعة وكاع. طورتها بالممارسة. مؤخرا اكتشفت باللي صنع المؤثرات الصوتية بأدوات جدا بسيطة هي تاني حاجة يتميزني بين غيري في المجال. من هذاك النهار عرفت روحي باللي نقدر اني يعني نصنع مؤثرات صوتيه بادوات جدا بسيطه. بين الدوبلاج والتعليق الصوتي وين نلقى روحي اكثر؟ غادي جيت نقول لك في زوج، بصح تبالي باللي نستمتع بزاف في الدبلجه تاع الكرتون. نقدر ندير يعني بزاف ادوار، وديجا هذه في السوشيال ميديا قبل ظهوري كانوا يعني في فيديو واحد يقولوا لي باللي زعما امبوسيبل قعدوا النبرات الصوتيه، قعدوا الشخصيات راكي دايرتهم. ما هذه هي الحاجه اللي تميزني بزاف، وعلى خاطرها بغيت بزاف الدبلجه تاع الكرتون. بسيط، أعيش مثل عضلات. الحاجه اللي نبغيها بزاف في الدوبلاج هي كي نقعد نلعب في الشخصيات، باسكو واحد كي يجي يدبلج يشوف يشوف مثلا كي يكون عامل مثلا يشوف هذاك السيناريو، يقرا الشخصيه، يقرا العمر تاعها. انا هذا الشيء نشوف فيه شغل متعه، نقعد شغل ندخل في هذيك الشخصيه كيما الممثل بالضبط.
الممثل الصوتي هكذا. الحاجة الصعيبة اللي ممكن واجهتها في هذا المجال كيفاش قعدت نقنع في الناس باللي أنه يا ودي يا ناس كاين واحد عنده مهارة صوتية يقدر يدير نبرات صوتية بزاف، يقدر يستعمل صوته في بزاف حاجات. بالأول مثلا كنت ندير فيديوهات وما نبانش فيهم، بصح من بعد شغل كي بداو ينكروا باللي هذاك ماشي صوتي وكاع بديت نسي كيفاش ندير بالكواليس. وعلى هذا الأساس بغيت نقول لأي شخص عنده موهبة، سواء موهبة صوتية ولا حاجة واحدة أخرى، يعني حاول أنك تطور نفسك في هذيك الموهبة تاعك، حتى ولو كنت تسكن في مكان يعني صغير، حتى ولو كنت أنت مع غرفتك فقط كما أنا، راح يجوا ناس من بعد يدعموك وترجع تخدم في هذيك الموهبة تاعك. إن الرقم الذي طلبتموه مغلق أو خارج مجال التغطية، يرجى عدم الإزعاج. شكراً.